Westworld, you get to choose who you want to be. But remember, I'll be there watching. Are you interested? If not, then you're not the filmer I expected you to be. Let's go. عالم تسكن روبوتات مبرمجة انها تعيد نفس السيناريو كل يوم واسمه البارك، لانه البشر الاغنياء منهم يقدر يدخل داخل هذا البارك ويعبث ويلهو ويسوي كل اللي في راسه، قتل، سرقة، اغتصاب من غير حساب ولا عقاب. فنشوف كيف ممكن البشر ينغمسوا في هذا العالم وتظهر الفطرات الحيوانية اللي داخلهم، بالإضافة أنه يسأل سؤال كوني مهم: هل من الممكن لروبوت مصنوع من معدن وأسلاك وذكاء اصطناعي يصل لمرحلة الوعي بالذات ويتساءل عن مدى واقعية عالمه؟ Have you ever questioned the nature of your reality? الفكرة مستوحاة من فيلم هوليوودي عام 73 بنفس الاسم، اللي ما أنصح بمشاهدته بحكم أنه نفس المبدأ معروض في المسلسل بشكل أعمق وأكثر جودة، من إبداع ليزا جوي وزوجها جوناثان نولان. هو أخو كريستوفر نولان واللي كتب معاه أفلام رهيبة كثير زي ميمنتو انترستيلر. بدأ في 2016 بميزانية ضخمة تقدر ب$25 مليون للحلقة، ويعتبر أضخم إنتاج لإمبراطورية التلفزيون HBO بجانب Game of Thrones. Way to go HBO. Good job. Keep spending money in the right directions. بطولة مجموعة ما هي بسيطة من الممثلين الصاعدين، بالإضافة للمسة الخبرة والعتاقة والأناقة للعظيم أنثوني هوبكنز. It's not a business venture, not a theme park, but an entire world. In here we were gods, and you merely our guests. بالإضافة للعجوز اللي أضفى نكهة غريبة على المسلسل، والرجل اللي أعتبره من أفضل من يؤدوا أدوار ويسترن على مر التاريخ، إد هاريس. I always felt this place was missing a real villain. Hence my humble contribution. This place was missing a real villain. بالإضافة للشخصية الرئيسية من المضيفين، فتاة المزرعة دولوريس. Have you ever questioned the nature of your reality? These violent delights have violent ends. تمثلها إيفن ريتشل وود، اللي أول مرة أشوف وجهها في مسلسل لكنها قدرت تقنعني بأدائها كروبوت. وما ننسى شخصية العالم برنارد اللي أداها المبدع جيفري رايت. في ويست وورلد بنشوف بيئتين مختلفة للأحداث. الأولى هي الشركة المنتجة لويست وورلد ديلوس، والأحداث فيها بتكون ما بين علمائها ورجال أعمالها. والبيئة الثانية اللي هي الناريتيف أو السيناريو حق العالم الغربي نفسه، والأحداث فيه بتدور ما بين المضيفين وزباين البار. طيب إلى الآن كل اللي راح معقول، لكن في فيلمر ما يهم المعقول. عشان تنضم لقائمتي لازم تجاوب على السؤال الكوني: ليه؟ واي؟ ليش؟ ويست وورلد فكرته غريبة كقصة وكمسلسل. كمية الاحتمالات اللي ممكن تواجهها في بيئة فيها ذكاء اصطناعي مطابق للبشر غير محدودة. At first I thought you and the others were gods. And then I realized you're just men. And I know men. وبعيدا عن غرابة الكونسبت والجودة العالية في طرحه، الخط الزمني للأحداث مثير جدا. كل حلقة تفتح لك بعد جديد، كل تويست يتركك فاتح فمك. Stop your little games نولان. في ويست وورلد كل تفصيل له معنى، لازم تشغل عقلك بأقصى طاقة عشان تربط الأحداث في بعض. ما في شيء كذا صوروه عشانه جميل أو سينماتيك. دقة مثيرة للإعجاب، تطرح أسئلة كثير لكنها تحترم عقلك في الإجابة عنه. في هذه اللحظة المفروض إن أنا أحط لك أمثلة على الكلام اللي أنا قلته، لكن ما ححطها عشان لا أحرق لك ولا لحظة من هذا المسلسل الرهيب. وهذا اللي يدفعني إني أفكر أعمل مراجعة لويست وورلد. هل أنت مهتم؟ اكتب لي في الكومنت. Isn't the pleasure of a story in discovering the ending yourself, Bernard? طب
طبعا يسهل عليك توقع انه في مقطوعات موسيقية ملحمية في ذا المسلسل لما تشوف وجه رامين جوادي الملحن الرئيسي لجيم اوف ثرونز. شخصيا انا اسمع مقطوعات ويست وورلد في السيارة، في النادي، من الاخر خرافية. موسمين نزل آخرهم في 2018، رقم 43 في قائمة IMDb لأفضل المسلسلات عالميا بتقييم 8.9 وقت نزول هذا الفيديو. وناس كثير تتوقع انه ويست وورلد راح يمسك مكان جيم اوف ثرونز بعد انتهاء السنة القادمة، خصوصا وانه ويست وورلد متوقع استمراره ل5 مواسم قادمة كأقل تقدير. ختاما شكرا لدعمكم جميعا أيها الفيلمرز العظماء، وإذا كان في أي مسلسلات مترددين تستثمروا وقتكم فيها اكتبوا لي أسماءها في الكومنتس، يمكن تطلع فعلا تستاهل وقتكم. والآن خلاص خلصنا، تقدر تروح تبدأ تتفرج المسلسل، ولا باقي؟ Let me tell you something. You haven't known a true thing in your whole life. Your life is a dream, and this is reality. So go be real and film it. ريتشل وود، واللي اعتبرها ما كنت اعتبرها كذاب. انا والله كنت اعتبرها اللحظة